توا الحشو نتاعنا حاضر. هذا حشو من غير بطاطا، يجي هكا كعبة البريك تجي هشوشة بنينة. جربوها الوصفة بحول الله تعجبكم، وما تنسوش، وديما نذكركم، ما تنسوش اللايك والاشتراك في قناتي باش توصلكم كل حاجة جديدة. وصفاتي سهلة متنوعة، مبسطة وناجحة. الأهم أن هي ناجحة، تجربوا الوصفة وتعجبكم. توا ما بقى لي كنقولكم الى اللقاء، خاصة المراحل الاخرى توا سهلة. تو بعد نرجع نشوفوا مع بعضنا كعبة البريك من بعد لنقليها، نحلها ونشوفوها من داخل كيفاش. شيء كبير بك خميرة الحلويات تزيد تعطيها نكهة خاصة. ثم حاجة نسيت ما عملتهاش هي الملح، أنا رجعت باش نقولك مع الملح، هكا رشة ملح ونحركو.